إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا بالماء والثلج والبرد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وبعد، أيها الإخوة الفضلاء، اليوم بحول الله سبحانه وتعالى وطوله وقوته ومدده وإنعامه سنعيش مع اسم الله الملك. فالقرب من الملوك مكافأة، فما بالك بقربك من ملك الملوك جل في علاه. طيب وانت بتموت معاك برضه، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. صدقوا ما عاهدوا الله عليه. واسم الله سبحانه وتعالى الملك جاء بثلاثة صيغ: الملك والمالك والمليك. الملك جاء في 5 مواضع من كتاب الله سبحانه وتعالى، من أشهرها قوله سبحانه وتعالى ملك يوم الدين، وهي قراءة 7 متواترة. وقوله سبحانه وتعالى هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. وأضيف له الملك في غير ما موضع من كتاب الله سبحانه وتعالى: لله ملك السماوات والأرض. فكل ما في السماوات وكل ما في الأرض هو ملك ومملوك وفي ملك الله سبحانه وتعالى. وجاء اسم الله المالك مالك يوم الدين، وجاء اسم الله المليك وهي صيغة مبالغة في مقعد صدق عند مليك مقتدر. والملك يدور، معنى الملك يدور حول قوة الشد والربط والنفوذ الأمر والنهي. قوة الشد والربط، قوة الشد والربط ونفوذ الأمر والنهي وقوة التأثير، فهذا هو معنى الملك. لكن لا بد أن نفرق تفريقا مبدئيا بين الملك والملك. لذلك جاءت القراءة بإثبات الأمرين لله سبحانه وتعالى: مالك يوم الدين ومالك يوم الدين، لأنه قد يكون ملكا ليس بمالك، وقد يكون مالكا لكنه ليس بملك كعامة الناس. فعامة الناس يملكون، بل قد يكون صغيرا أو مجنونا ويملك بالوراثة، طفل صغير ويتيم ووارث، مجنون وله حق في الميراث فهو يملك لكنه لا يستطيع أن يتصرف. وقد يكون ملك على رعية لكنه لا يملك ما في جيوبهم، ولا يملك بيوتهم ودورهم وأموالهم، لا يملكها. أما الله سبحانه وتعالى فله الملك والملك. له الملك بمعنى الأمر والنهي والسيادة والتصرف والتشريع والقضاء والقدر وتصريف ما في هذا الكون كله بأمره وقضائه وقدره جل في علاه. فهذا معنى الملك، يأمر وينهى. وأيضا له معنى الملك،
وهو حوزة الأشياء ونسبتها إليه سبحانه وتعالى. حوزة الأشياء ونسبتها إلى الله سبحانه وتعالى. طيب، الله سبحانه وتعالى هو الملك، وقد قضى بقضائه وقدره أن يجعل في الدنيا ملوكا. والله سبحانه وتعالى هو المالك، وقد قضى بقضائه وقدره في الدنيا أن يملك خلقه، بل قد وصل الحد إلى أنه ملك بعضهم لبعض. فتجد الحر والعبد، والحر يملك العبد ويتصرف فيه، بل يبيعه ويشتريه حتى تتحقق فتنة الابتلاء وفتنة الاختبار سبحانه وتعالى. إذن قضى الله سبحانه وتعالى هذا القضاء ليحقق في الدنيا فتنة الابتلاء والاختبار. إذن ما معنى الملك؟ معنى الملك في الحقيقة يرجع إلى قوة الشد والربط والإحكام ونفاذ الأمر والتأثير. لذلك الله سبحانه وتعالى هو الملك على الحقيقة. لذلك حينما نقول أن الله سبحانه وتعالى هو الملك، فهذا معناه أنه سبحانه وتعالى يعطي ويمنع، ويأمر وينهى سبحانه وتعالى. وحينما يأمر وينهى يرسل رسله لتبليغ أوامره في سائر الأخطار. يبلغ رسله كعادة الملوك. مش أي مملكة بتلاقيها سفراء، يقول لك سفير المملكة في الهند، وسفير المملكة في السند، وسفير المملكة في البلدة الفلانية. فكل مملكة لابد أن يكون لها سفراء ورسل. فكذلك ملك الملوك سبحانه وتعالى لعزته وجبروته اتخذ رسلا يبلغون أمره ونهيه في سائر الأقطار، في سائر ربوع مملكته سبحانه وتعالى جل في علاه. هذه الرسل ستبلغ أمر الله سبحانه وتعالى، فاستتبع ذلك أن يكون لله كلاما يأمر به وينهى، فأنزل الوحي وأنزل كلامه سبحانه وتعالى. وكما أن كلام الملك ليس ككلام سائر الرعية، فكذلك كلام الله سبحانه وتعالى ليس ككلام سائر الناس جل في علاه. فهو الملك على الحقيقة، يعطي ويمنع ويأمر وينهى ويرسل رسله لتبليغ أوامره في سائر أقطار مملكته بكلامه الذي عز وجل عن سائر أنواع الكلام. يترتب على كده إيه؟ بعض الناس هتطيع أمر الملك، وبعض الناس هتخالف أمر الملك، فيترتب على ذلك الثواب والعقاب. فالملك هو الذي يثيب ويعاقب، والله يثيب ويعاقب في الدنيا وفي الآخرة. فيترتب على ذلك الثواب والعقاب، ويترتب على ذلك أن يعز ويذل ويخفض ويرفع ويمرض ويشفي سبحانه وتعالى، ويكرم ويهين، ويستعبد أقواما يوليهم ويعزل آخرين. فالله سبحانه وتعالى لأنه هو الملك فهو يخفض ويرفع ويثيب ويعاقب ويسخط ويرضى ويعز ويذل ويخفض ويولي ويستبدل ويعزل جل في علاه ويعاقب. وعقوبة الله سبحانه وتعالى في الآخرة ناره، فقال: أنت سخطي وعذابي وعقوبتي أعاقب بك من أشاء، وأنت رحمتي أثيب بك من أشاء، ولكليكما علي ملؤها. فالله سبحانه وتعالى أخذ العهد على نفسه أن يملأ الجنة حتى تكتفي، ويملأ النار حتى تكتفي، بل حتى تقول قط
كفاية بقى كده خلاص. يوم نقول لجهنم هل امتلأت فتقول هل من مزيد هل من مزيد هل من مزيد، حتى يضع الجبار سبحانه وتعالى فيها قدمه فتقول قط قط، خلاص سبحانه وتعالى. أما في الدنيا فالله يعاقب بالعقوبات الشتى، فالله سبحانه وتعالى يعاقب بالعقوبات الشتى، فقد يمرض العبد عقوبة، وقد يحرمه الرزق عقوبة، وقد ينسيه العلم عقوبة، وقد يبتلي الأمم بالزلازل والبراكين عقوبة، وبالفقر والأوبئة والأمراض والأوجاع والمجاعات عقوبة، بل ويسلط الأمم على الأمة التي تخالف أمره عقوبة عقوبة عقوبة. ولو وقفنا وقفة مع هذا الأمر وهو تسليط الله سبحانه وتعالى الأمم على الأمم، سنجد أن ذلك في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم راجع لعدة أمور، راجع لعدة أمور. أولها الإفساد في الأرض، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا، فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. خلصت. لماذا أرسل الله عباده؟ والعجيب أنه لا يعلم جنود ربك إلا هو، والعجيب أنه لا يعلم جنود ربك إلا هو. فقد ينتقم الله بالرجل الفاجر ثم ينتقم منه، قد ينتقم الله بالرجل الفاجر ثم ينتقم منه. فبنو إسرائيل كانوا من حيث الجملة في ذلك الوقت على التوحيد، وكانت أمة مستخلفة بالوحي وبإرسال الرسل، لكنهم لما خالفوا أمر الله وقتلوا رسله وناقضوا وحيه ماذا فعل الله بهم؟ بعث عليهم أكثر خلق الله بخت نصر المجوسي عابد النيران والأوثان، ثم انتقم الله منه بعد ذلك. فهذه قضية أن الله قد يسلط على الأمة أعداءها، قد يسلط الله سبحانه وتعالى على الأمة أعداءها لمخالفتها لأمر ربها سبحانه وتعالى جل في علاه، لمخالفتها لأمر ربها جل في علاه. فهذه واحدة الإفساد في الأرض. 2 مخالفة أمر الله الصريح، مخالفة أمر الله سبحانه وتعالى الصريح. الله سبحانه وتعالى بعث بني إسرائيل بالرسل وأمرهم بأوامر ونواهي، كان من ضمن هذه الأوامر والنواهي أنكم لا تصطادوا يوم السبت ولا تعملوا يوم السبت، اجعلوا يوم السبت لعبادتكم، اجعلوا يوم السبت لعبادتكم، اجعلوا يوم السبت لعبادتكم وللتعبد ولتذكر الله سبحانه وتعالى. فخالفوا أمر الله سبحانه وتعالى فعاقبهم الله سبحانه وتعالى بأن الأسماك لا تأتي إلا يوم السبت، ويوم لا يثبتون لا تأتيهم، فاحتالوا واستهزأوا بأمر الله سبحانه وتعالى، وعاملوا الله سبحانه وتعالى بالحيل كأنهم يخدعون الله ويضحكون عليه، كأنه بشر يستطيعون أن يضحكوا عليه ويمكرون به ويكيدون. فوضعوا شباكهم يوم الجمعة ثم أخذوها يوم الحد، وإحنا كده ما عملناش حاجة يوم السبت، فمسخهم الله قردة وخنازير. ليه؟ لأنهم تعاملوا مع الله سبحانه وتعالى كالبشر كالطفل يضحكوا عليه، مع أن الإنسان لو زنى قد لا يمسخه الله، لو قتل قد لا يمسخه الله، لو شرب الخمر قد لا يمسخه الله، بل تجد أن كثيرا من الناس يقتلون ويسرقون ويزنون ولا يمسخهم الله سبحانه وتعالى قردة وخنازير. لكن لما يصل الأمر إلى حد الاستهزاء بالله والمكر به
ومعاملته كالمخدوع، لا، كونوا قردة وخنازير. ثم يعلق الله سبحانه وتعالى على ذلك بقاعدة عامة: وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإن ربك لغفور رحيم. وإنه لغفور رحيم سبحانه وتعالى. فدي قضية خطيرة، إن ما من أمة تخالف أمر الله وتحتال على أمره ونهيه إلا سلط الله عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. طب دلوقتي احنا بنتعامل مع الربا وتقف في البنك ليل ونهار، على ما تاخد دورك تقعد 7-8 ساعات زحمة. الناس بتخش 7-8 تطلع على أذان العصر على ما يجي دوره، وبعد كده تسمى فوائد، تسمى أرباح، يسمونها بغير أسمائها. ماذا تنتظر من أمة؟ ماذا تنتظر من أمة؟ ماذا تنتظر من أمة تفعل ذلك؟ ويضحكون على الناس، حتى البنوك اللي بيقولوا عليها إسلامية. طب في غرامة تأخير؟ في غرامة تأخير. طب ما هي خلاص بقت ربا. يقول لك ازاي يا عم الشيخ؟ هو يعني اللي بيصلي الفرض حاضر زي اللي بيصلي الفرض قضى؟ اللي بيصلي الفرض حاضر ليه ثواب، واللي بيصلي الفرض قضى لازم يعاقب. قلت له في حضرتك تعاقبه بقى بغرامة تأخير. طب وبتقول على نفسك بنك إسلامي ليه؟ طب ما خلاص بقى، ما تخليك زي أي بنك وخلاص، وما تضحكوش على الناس. جاي تشرعنها وتقيس على اللي بيصلي الفرض قضى واللي بيصلي الفرض، يقول لك غرامة تأخير. دي غرامة تأخير، عقوبة بالمال. يا سيدي يا سلام سلم. فرقنا احنا ايه عن بني إسرائيل؟ فرقنا احنا ايه؟ تبرج وسفور، قطيعة أرحام، عقوق والدين، أكل أموال الناس بالباطل واحتيال. فيسلط الله سبحانه وتعالى علينا عدوا من غيرنا. قال صلى الله عليه وسلم: وما نقض قوم عهودهم مع الله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. وما حكم أئمتهم بشرع الله، وما لم يحكم أئمتهم بشرع الله ويتخيروا مما في كتاب الله إلا جعل الله بأسهم بينهم شديدا. عرفت ليه ربنا مسلط علينا الأعداء من غيرنا يأخذون بعض ما في أيدينا؟ ده دلوقتي وصلوا ما بقوا ياخدوا كل ما في أيدينا. ليه؟ لأن احنا سيبنا نقضنا كل العهود وكل المواثيق مع الله سبحانه وتعالى، مع ان ربنا في اول سورة البقرة بيقول: اوفوا بعهدي، اوفوا بعهدكم. طب بس انتوا وفوا وشوفوا انا عامل معاكم ايه. اوفي. والوفاء دايما بيبقى زيادة زيادة زيادة، يعني هيدينا اكتر مما نحتاج واكتر مما نريد واكتر مما نحب، بس انتوا وفوا بعهدي. اوفوا بعهدي، اوفي بعهدكم. هذه امور خطيره، ولا بد لله سبحانه وتعالى لانه الملك. من اثار اسم الله الملك ان تجد هذا التسليط وتجد هذه العقوبات، وتجد ان الله سبحانه وتعالى يرفع اقواما ويضع اخرين، ويعز اقواما ويذل اخرين، ويولي اقواما ويعزل اخرين، ويستبدل أقواما بأقوام آخرين جل في علاه. أيضا من أسباب تسليط الله سبحانه وتعالى على الأمة إذا استكانت الأمة لعدوها، إذا استكان المظلوم للظالم وخشيه
وخاف منه ورهبه، وهذا يتمثل في ترك الجهاد في سبيل الله، في ترك الجهاد في سبيل الله. عشان كده سيدنا موسى لما قال لقوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. القصة معه قال يا موسى إن فيها قوما جبارين وإن أدخل حتى يخرجوا منها فيخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها خلاص فاذهب أنت ربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة. فيتأخر التمكين ويتأخر الفتح المبين إذا خشيت من عدوك ورهبته واستكنت له واستسلمت بالأمر الواقع. أيضا يسلط الله سبحانه وتعالى على الأمة أعداءها إذا عدمت النفعية من الأمة. إذا كان الإنسان ما بقاش إنسان، إذا عدمت النفعية من الأمة، إذا صار الإنسان بلا وزن بلا نفع بلا عمل بلا قيمة. قال صلى الله عليه وسلم يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. قيل أو من قيلة نحن إذن يا رسول الله؟ قال لا، ده انتوا كتير خالص 2 مليار مسلم. قال ولكنكم يومئذ غثاء كغثاء السيل. قال معنى كلمة غثاء يعني ايه يا جماعة؟ الفقاعات اللي بتبقى على السيل، فقاعات المية. قال انت عمرك شفت واحد جمع الفقاعات دي تقول لك انا هستفيد منها؟ قال الفقاعات ديت يا جماعة حد ممكن يعمل منها اي حاجة في الدنيا اللي خلقها ربنا؟ لا، ما فيهاش اي نفع، بس لها شكل ومنظر. ليه؟ بتبقى بتطفو على السطح، هي اللي باينه ومنفوخه كده، تيجي تحط ايدك عليها تلاقيها فرقعت. ليه؟ هواء، وافئدتهم هواء. فلما تجد الامه بقت هواء منفوخه على الفاضي، كل واحد فاكر نفسه اله نفسه، فاكر ان هو الوحيد في الكون اللي بيفهم واللي بيعقل واللي بيقدر يقول السياسة والاقتصاد والطب والفلك، وتلاقي نفسه فاهم في كل حاجة. لما تلاقي كل واحد عامل له موقع على الفيس وصفحة على الانستجرام وموقع على اليوتيوب والدنيا بقت تمام التمام، وعمال ينزل أخباره في كل حتة، حتى لو راح يعمل عمرة يصور سيلفي قدام الكعبة وينزل. فبقت الأعمال فقاعات ما فيهاش جوهر، أعمال بلا روح. الأمة وصلت إنها لا بقت في أمر دنيا ولا في أمر دين. ساعتها ربنا هيسلط علينا الظالمين لأننا لم نقم بواجب الاستخلاف الذي يقتضي أن نكون على قيمة. إنما الأمة للأسف صارت هباء فقاقيع غثاء، لا قيمة، لا قيمة. أيام زمان كنت تجد الأمة كل إنسان فارس في مجاله، التاجر تاجر، والصانع صانع، والعالم في الشريعة عالم في الشريعة، والعالم في الدنيا عالم في الدنيا. يقول لك فلان الفلاني هو اللي اخترع علم التشريح كله، فلان الفلاني هو اللي اخترع علم الهندسة كلها، فلان الفلاني هو اللي اخترع الفيزياء، فلان الفلاني اخترع 17 أداة، البوصلة والمش عارف ايه والاسترلاب وال الأندلس فقط الأندلس بس حتة قد كده في الأمة كان فيها 70 مكتبة. مكتبة الخليفة الحكم كان فيها 600,000 مجلد، كان فيها 40 مجلد فهارس أسماء كتب بس عشان توصل للكتاب بسرعة. أنت فاهم يعني إيه كتاب؟ 500-600 صفحة، كل صفحة فيها أسماء 20-30-40 كتاب ومكانه في رقم الرف. أول أمة اكتشفت علم الفهرسة أمة النبي صلى الله عليه وسلم. مكتبة واحدة فيها إيه؟ 40 مجلد فهارس.
تخيل على الوضع ده كم مكتبة بقى؟ ها؟ 70. مكتبة واحدة فيها 600,000 كتاب. الكتاب ممكن يكون مجلد وممكن يكون 20 مجلد، موسوعة كبيرة. 600,000. ملك فرنسا قال لك بقى يبقى المسلمين عندهم مكاتب واحنا ما لناش مكاتب، اعملوا لنا مكتبة يا اولاد. قعدوا يجمعوا الكتب التي ألفت في فرنسا من 400 سنة، عملوا 900 كتاب، منهم حوالي 400-500 كتاب في علم اللاهوت، يعني دجل ما لهوش أي قيمة. في حين إن المكتبة واحدة بس عند المسلمين كان فيها 600,000 كتاب في جميع أنواع العلوم. ده في عصر لما كانت الأمة أمة، فأثابها الله ورفعها الله وأعزها الله وولاها الله وأكرمها الله جل في علاه. طيب، خصائص ملك الله سبحانه وتعالى. هل ملك الله زي ملك الناس يا جماعة؟ لا. أول خصيصة من خصائص ملك الله سبحانه وتعالى الانفراد التام بالملك والملك حقيقة. يا سيدي يا سيدي، الانفراد التام بالملك حقيقة والملك أيضا. يعني ايه؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ملك إلا الله. وفي رواية تانية للحديث أنه قال: لا مالك إلا الله. الحديث تقريبا على ما أتذكر برقم 2146. لا ملك إلا الله، لا مالك إلا الله. ده أسلوب حصر وقصر، طريقه النفي والاستثناء، وده من أوضح أساليب الحصر والقصر في اللغة، الكبير والصغير عارف. لا ملك إلا الله ولا مالك إلا الله. طب يا عم الشيخ لما هو كده يبقى معنى ذلك إن مفيش ملوك أصلا، ده هو ملك واحد ومالك واحد. فعلا ده حقيقة يا جماعة. أمال الملوك اللي انت شايفهم دول كلهم والملاك اللي انت شايفهم دول كلهم ايه؟ ده مجازي، تعبير مجازي يا جماعة، بيتقال كده يعني اوعى تصدق. ميتافوريكال اكسبريشن، اي والله بيتقال كده، تعبير مجازي. إنما الملك والملك الحقيقي لله سبحانه وتعالى جل في علاه. الدليل إن ساعات بتأتي الآيات تصرح بهذه الحقائق. ربنا يقول: وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. فالمال مال الله، وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فأنت في الحقيقة مستخلف في صورة مالك، يبقى شكلك كصورة بس خارجية كده إيه؟ مالك، وفي الحقيقة مستخلف. يعني أنا يديك الحاجة دي شغالة وترجعها تاني، بقول له خد الفلوس اعمل بيها كذا وهاتها تاني. فلا الولد ولدك بمعنى ان هو بتاعك، ولا روحك نفسها بتاعتك، بدليل أنك لا تملك بقاءها، والذي خلقها إذا أراد في أي وقت استرد وديعته، سواء من جسمك أنت أو من جسم أبوك أو جسم أمك أو جسم مراتك أو جسم ابنك.
سيدنا أبو طلحة لما جه ابنه مات، واللي تلقى الخبر مراته الأول، فحبت تمهد له، فقالت يا أبا طلحة أرأيت إن كان عند قوم عارية فجاء أصحاب العارية يطلبون عاريتهم يستردوها، أكان لهم ذلك؟ قال نعم، العارية مؤداة لازم ترجع لأصحابها. قالت فإن الله قد أعطاك ولدك عارية وديعة وقد استرد عاريته. يبقى ده الحقيقة، إن البيت اللي أنت قاعد فيه ده مش بتاعك. إزاي؟ ده بيتي، ده ملكي، مش بتاعك. وابنك مش بتاعك، وزوجتك مش بتاعتك. إزاي؟ ده ربنا أمرنا عليها وجعلني ملكا عليها. قال تعالى الرجال قوامون على النساء. اوعى تنسى، انت فاكر نفسك. تفسيرها عن ابن عباس أمراء، يعني يأمر وينهى، والنبي قال إذا أمرها أطاعت. وماله يا سيدي، بس في النهاية اوعى تعيش الدور. قال تعالى فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. فده الحقيقة المطلقة. بس عشان الابتلاء بيحصل زي ما انت شايف كده، هيجي بقى يوم القيامة هتظهر الحقائق. لمن الملك اليوم؟ عشان كده دايما ربنا ينسب الملك ليوم القيامة. الملك يومئذ الحق للرحمن. الملك يومئذ الحق للرحمن. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار جل في علاه. ثم يأتي الله سبحانه وتعالى يوم القيامة فيقول أنا الملك، أين الملوك؟ أين الجبارون؟ ما تيجوا كده وروني نفسكم. طب حد يرد؟ حد هيرد؟ وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. محدش هيرد ولا حد هيقدر ينطق. أمال الخلفاء والملوك والفراعنة والوزراء والرؤساء والمدراء ولا حد هيتكلم، ولا حد هيتكلم. فدي أول خصيصة من خصائص ملك الله وملك الله، أنه هو المنفرد بالملك والملك حقيقة. 2 دوام هذا الملك. أي ملك من ملوك الدنيا هيجي يوم من الأيام وخده وتحط على التراب. عشان كده سليمان بن عبد الملك لما كان في فراش الموت قال ارفعوني من على هذا الفراش. قالوا أين نذهب بك؟ قالوا دعوني على الأرض، حطوني على الأرض. سليمان بن عبد الملك من الصين لأسبانيا، من أعظم ملوك الدنيا، نشيلك من على السرير ونحطك فين أيها الملك الشاب؟ قالوا حطونا على الأرض. مش أنا الملك؟ اسمعوا الكلام. فحطوه على الأرض، فوضع خده على التراب وقال يا من لا يزول ملكه ارحم من قد زال ملكه. مهما هتعيش هيجي يوم وهتموت. فما تنغرش بالمنصب أو بالشركة اللي أنت عاملها أو بالمدرسة اللي أنت مديرها، ولا من المستشفى، ولا الجامعة، ولا المصنع، ولا الغيطان اللي أنت فاكر نفسك صاحب مزرعة عندك 10 فدادين. 10 فدادين يا حاج، ولو 1000 فدان. 1000 فدان إيه يا عم؟ مش لا هتسيبه لا هتسيبه. فتاني خصيصة من خصائص ملك الله دوامه. 2 يزيد بالعطاء. الله الله الله. أي ملك لما بيصرف بيقل، ملكه هيقل مش هيزيد. عشان كده بيجيب وزير للمالية ووزير للتخطيط ووزير للإدارة ووزير اللي مش عارف إيه وترشيد موارد، ويبدأ يجيب ناس تدرس. طب لو حطينا هنا هيبقى فاضل قد ايه، ولو حطينا هنا طب نعمل ميزانيه للجيش قد ايه، طب نعمل ميزانيه للتعليم قد ايه، طب نعمل. وفي الغالب حاجه بتيجي على حساب حاجه، وممكن ينهطف في دماغه ويصرف على ملذاته وشهواته وخلاص، لغايه ما يجي فيهم تلاقي الخزنه فضيت والناس تنقض عليه وتموته فملك ملوك الدنيا يقل بالعطاء.
أما ملك الله فيزيد بالخلق والإنفاق. ليه؟ كل ما يخلق أكتر وينفق أكتر ويرزق أكتر مملكته تتسع جل في علاه. لذلك ملك الله لا يتناهى، خلق الله لا يزال. ربنا سبحانه وتعالى هو الخلاق العليم. يا جماعة كل ثانية كل لحظة كل دقيقة ربنا بيخلق فيها آلاف ملايين مليارات المجرات والكواكب والمخلوقات اللي احنا ما نعرفش عنها حاجة. ملكه بيتسع مش بيضيق. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون ويخلق ما لا تعلمون. ده العلماء هنا بتوع الدنيا وصلوا له ان كل يوم في آلاف المجرات آلاف الكواكب. عشان كده ما تستعجبش ان آخر واحد هيدخل الجنة ربنا هيديله قد مجموعة شمسية كده قد 10 كواكب. 10 كواكب يعني قد الأرض والمشتري وعطارد وزحل والمريخ وعطارد وأبول قد الأرض 10 مرات. ولو أهل النار كلهم كانوا أمنوا ودخلوا الجنة كان ربنا هيدوموا بيه وبزيادة. وكل ده لا ينقص ملك الله سبحانه وتعالى شيء أصلا. فالله ملكه يزيد بالعطاء في حين ان الناس كلها ملكها ايه؟ سبحانك يا رب. 4 وده امر خطير وغريب مع انه واضح بس احنا مش ملتفتين اليه. ان الله واحمدوا ربنا انه لا مالك الا الله ملكه ملك رحمه. عشان كده تجد ان معظم ايات الملك فيها التصريح بصفه الرحمه. الرحمن الرحيم او اقتران صفة الرحمة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. الملك يومئذ للرحمن وخشعت الأصوات للرحمن. هذه 4 مواضع اقترن فيها الملك بالرحمة. فربنا سبحانه وتعالى ملكه ملك ايه؟ رحمة حتى يوم القيامة. اللي الأنبياء هيقولوا اليوم غضب الله غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله. وبالرغم من كل هذا الغضب اللي دعوى الأنبياء فيه يومئذ سلم اللي ربنا هيطوي فيه السماء والأراضين يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب ويضع السماوات على الإصبع والأراضين على إصبع والجبال على إصبع والأنهار على إصبع والعباد كلهم على إصبع ثم يهزهن ويقول أين الملوك أنا الملك. وكل ده بس برضه في النهاية ملكه ملك رحمة. الملك يومئذ الحق للرحمن. وكلمة الحق هنا معناها إيه؟ إنه أي ملك تاني غير ملك ربنا باطل مش حقيقي. الملك الحق للرحمن. أي ملك تاني ملكه باطل مجازي. اوعى تكون فاكر نفسك ملك بجد. زي ايه بالظبط يا جماعة؟ ولله المثل الأعلى. واحد عنده عبيد كان أيام زمان بينشروا وينباعوا ما انتوا كلكم عارفين. وكانوا أيام زمان بيشغلوهم والعبد الشاطر اللي يجيب فلوس أكتر. فتلاقي بقى واحد مثلا مشغلهم في الزراعة، واحد تاني مشغلهم في التجارة، واحد تاني بقى فتلاقي في عبد أقدم من عبد وعبد أكثر خبرة من عبد وهكذا يعني. فكان واحد عنده عبد قديم شوية وعنده مجموعة عبيد جداد هيشغلهم في تجارة القماش. فقال لهم روحوا الهند بلاش قماش عطار عشان رايحين الهند، لو رايحين اليمن يبقى قماش. المهم فروحوا هاتوا لي ايه عطارة وحاجات العطارة من الهند وحوالي 50-60 عبد. وجاب عبد اللي هو القديم اللي شارب سر الصنعة وعارف الأنواع كويس وقال له أنت بقى اللي يقدر عليهم. وقال لهم اسمعوا كلامه وظبطوه وأي حاجة اسمعوا كلامه. فصاحبك بعد ما مشيوا كده شوية قام جاي إيه وهو معدي كده لقى ناس بتبيع قماش 100 فقام جاي جايب جلابية زي جلابية سيده وقام جاي لابسها
وبعدين جاب طاقيه زي طاقيه سيده وقام جاي لابس. فالعبيد قالوا احنا ما نعرفش، يمكن خلاص. وبعد شويه صوته بدا يخشن ويقلد سيده، اعملوا كذا زي ما سيده بيقول بالظبط. فبدا يلبس لبس سيده ويتكلم كلام سيده ويعمل حركات بتاعت سيده، وشويه شويه بدا يلطش ويمد ايده عليهم. هم خلاص، ما هو الملك بيقول اسمعوا الكلام، سيدنا بيقول اسمعوا الكلام. جه شويه بدا يقول لهم ايه، احنا مش هنتاجر في البهارات ولا في العطاره، انا هجيب لكم قماش، احنا هنشتري قماش، تعالى انت هو شيل القماش ده ينفع. ونسوا اصلا ان سيدهم كلهم قايل لهم اسمعوا كلامه وتعلموا منه تجاره العطاره مش القماش. النبي صلى الله عليه وسلم بعت صحابه وامر عليهم رجلا، فهم ماشيين زهقوه، فقال لهم مش انا الامير؟ قالوا له اه. قال لهم هاتوا له حطب، جمعوا حطب، احرقوا له احرقوا. قال لهم احرقوا نفسكم بقى، خشوا النار دي. فقالوا والله ما اسلمنا الا لنفر من النار، تيجي انت تقول لنا نخش النار؟ ما احناش داخلين يا عم. فرجعوا الى النبي صلى الله عليه وسلم فحكوا له ما حدث مع هذا الرجل. قال اما والله لو دخلتموها ما خرجتم منه، اما والله لو انكم دخلتموها ما خرجتم منها. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وأصحابه المستكملين شرفا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. كيف نتعبد باسم الله المالك والملك والمليك؟ مش الملك بس، والمالك. طالما في مالك يبقى أنت مملوك، يبقى أنت عبد. فأول شيء يا جماعة نتعبد به باسم الله المالك الملك، لا تنسى أنك عبد. لا تنسى إيه؟ أنك عبد. اوعى تنسى دي، اوعى تنسى هذه الحقيقة. النبي صلى الله عليه وسلم لما كان يجي ياكل، كان أيام زمان السادة لهم قاعدة كده، يقعد ومربع ومتجضعن ومتكئ. عشان كده النبي قال أنا لا أكل متكئا، أنا لا أكل متكئا. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الاتكاء أثناء الطعام. ما تبقاش قاعد على المخدة كده وعمال تاكل، لا، قوم اقعد ولم نفسك وأنت بتاكل. وكان يجلس على رجل وينصب رجل، وقاعد ملموم كده وبياكل. فكانت العرب إذا مرت على النبي صلى الله عليه وسلم يستهزئون بالرسول ويقولون انظروا إنه يجلس كما يجلس العبد ويأكل كما يأكل العبد، مع إنه محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب، سيد ابن سيد ابن سيد ابن سيد ابن سيد ابن سيد عليه الصلاة والسلام. فيقول نعم أنا عبد، آكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد. وجاء رجل مرتعد إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أول ما شاف النبي صلى الله عليه وسلم كان ليه هيبة يا جماعة، فالراجل ارتعش فقال على رسلك، هون عليك، إنما أنا ابن امرأة كانت تأكل القديد بمكة. يا عم خلي البساط أحمدي، ده احنا كنا بناكل العيش حاف. الكلام ده النبي بيقوله له في وقت أعطى فيه رجلا غنما بين جبلين. فلما ربنا يغنيك أو يرقيك أو يصطفيك أو يرفعك، فلا تنسى أنك عبد. ده هي فكرة الابتلاء يا جماعة. فكرة الابتلاء كلها قايمة على الحتة دي، إن ربنا يدي واحد فلوس، يدي واحد صحة وقوة، يدي واحد علم ما بينساش، يدي واحد منصب، مدير، رئيس، عميد،
دكتور مش عارف ايه، يدي واحد اراضي وعمارات، كل ده عشان يشوفه هينسى ان هو عبد ولا مش هينسى. هي دي، اوعى تنسى. اكبر عقوبه ان الواحد ينسى. نسوا الله فانفسهم انفسهم، نسي نفسه، نسي انه عبد وعاش دور ان انا مالك، انا معاي. حكيت لكم انا القصه دي قبل كده كتير، بس جه موضوعها بقى ده، هي لازم تتقال في الموضوع ده. لما واحد كان شغال بره، ومش عايز اقول جنسيته، يعني 20-30 سنه في بلاد اوروبا، ودكتور كبير وبيجيب فلوس وبالدولار وباليورو وحكايه وروايه، وبعدين حب ينزل بقى وخلاص بقى والسن كبر، فاعمل ايه؟ قال لك اعمل مزرعه كبيره قوي. فقام جاي عامل مزرعه وصورها بتاع 2000-3000 فدان. كان راجل مليونير واشتغل وبقى يبعت. الموضوع اضطر انه يتاخر كمان 3-4-5-6 سنين عشان يظبط المزرعه وبتاع، وحط فيها كل فلوسه وكل حاجته، وقال بس وابني لي يبني فيها قصر صغنن كده وحكايه وبتاع. لدرجه ان اول ما نزل من المطار قال لاولاده على المزرعه، وكان قايل للراجل بقى يعملوا بوابه كبيره وحاجه فخمه كده بقى والدنيا. فكان المهندس كاتب له الملك لله وحده. الملك لله وحده، زي ما بيكتبوها كده، يعني ايه، حاجه كده من باب التواضع حتى يا اخي، من باب العين. اسم ربنا بيبعت بيصرف العين. فقام جاي داخل كده، واول ما جه عند الباب قال له بقى انا 20 سنه وفي الاخر مستخسر تكتب اسم على المزرعه وكاتب لي الملك لله وحده؟ شيل اليافطه دي واكتب مزرعه الدكتور فلان. قال له حاضر يا باشا، احلام سيادتك اولا. وبعدين جه يخش، قام جاي واقع، قام جاي شايلينه جايين بيه على المستشفى، تحاليل واشعات وتمام التمام. ايه الاخبار؟ زي الفل، ما فيهوش حاجه، يمكن حاله نفسيه ولا حاجه، عشان رجع الى ارض الوطن. قام جايين ادوا له حاجات وقوموه على رجليه وراح. جه عند باب المزرعه وقع. قام جاي راجع تاني تالت. قام جاي الدكتور قال لهم يا جماعه الراجل طبيعي والله، وعملنا له 100,000 اشعه، ما فيش، طبيعي، ما فيهوش حاجه غلط. الاشعه بتقول الراجل سليم، يمكن تكون حاله نفسيه ولا غلط بقى مع ربنا، ولا شوفوا بقى الراجل ده بينه وبين ربنا ايه. فطبعا عياله فاهمين وعارفين الكلمه اللي هو قالها وشايفين الحوار كله. فقال له يا بابا استهدى بالله كده وبتاع ومش عارف ايه، والدنيا كلها والملك لله وحده والحكايه والروايه وبتاع. قال لهم بس ماشي، يلا بينا على المزرعه. راحوا على المزرعه، قام جاي باصص وقع ميت. نسي، عاش الدور زي ما فرعون كان عايش الدور، وزي ما هامان عاش الدور، وزي ما قارون عاش الدور. اللي عاش الدور بالملك، واللي عاش الدور بالوزاره، واللي عاش الدور بالفلوس. واعجب من كده بقى اللي عايش الدور من غير حاجه، اللي عاش الدور من غير حاجه. وده معظم الناس في زماننا دلوقتي عايشين الدور من غير حاجه. ما عائل متكبر، عائل متكبر، فقير ومتكبر. طب بتتكبر على ايه؟ جاهل ومتكبر، ضعيف ومتكبر. ده احنا يعني بس ده هي ماشيه ببركه ربنا، مش محتاجه ان انت بتعمله ده، يعني ما احنا عارفين البر وغطاء. احمد ربنا بس انها ماشيه ببركه ربنا. متكبر برضه. في حديث في اسناده مقال ان كان في واحد من اصحابه اسمه حيدره، الصحابه جات له بعض الاموال، فقام جاي مفرق على كل واحد وبتاع. فهو كان في المسجد وكان بيصلي وكده، والنبي نسيه، فهو استحى ان يطلب من النبي صلى الله عليه وسلم. فربنا بعت سيدنا جبريل او بعت ملك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال انك قد نسيت حيدر فاعطه. فالنبي طبعا في ساعتها قام جاي ايه؟ مبلغ، وقال هذه لك يا حيدره
وقد ذكرني ربك بك. أنا كنت نسيتك، ومين اللي ذكرني؟ ربنا من فوق 7 سماوات. فالراجل عمل ايه؟ قال اللهم كما ذكرت عبدك حيدرة فاكتب لحيدرة ألا ينساك. زي ما انت ما نسيتنيش، اجعل شكرها ان انا ما انساكش. فدي اول حاجة، لا تنسى انك عبد. اوعى لو ربنا اداك صحة ولا مال ولا اولاد ولا فلوس ولا زوجة ولا نسب ولا حسب ولا انك تنسى حقيقة ان انت عبد. ادي اول نقطة. 2، لا تقدم على امر الملك احدا. هو بيقول لكم تجروا في البهارات، جه عبد قال لكم لا احنا هنقلبها قماش، تقول له لا سيدي بيقول لي بهارات واحنا ماشيين وراك على اساس احنا هنتاجر في العطارة، ما تقوليش انت بقى قماش وبتاع ولا نفتح معرض سيارات. احنا ماشيين وراك على اساس خط سير سيدي رسمهولي. عشان كده النبي قال لا طاعة الا في المعروف. وقال يا اخي ده لما بيقول للنبي ولا يعصينك، وربنا حط بين قوسين ايه؟ في معروف. هو النبي هيأمرهم بحاجه غير معروف يا جماعه؟ بس برضه عشان الناس كلها تتعلم. وعلى فكره انتوا عارفين الملوك والرؤساء لو يعرفوا معنى الايه ديت والله العظيم لا يضبوا فيها بايديهم واسنانهم. الناس لو تعرف رحمه ربنا في شرعه ودينه لا يضبوا فيه بايديهم واسنانهم. ليه؟ قال لي ايه معنى كلمه معروف؟ ولا يعصينك فيه معروف. المعروف كل ما تعارف عليه الناس وفيه خير ويحقق مصلحة ولا يتعارض مع شرع الله. هديك مثال، إشارة المرور. الناس تعرفوا عليها ولا لا؟ طب فيها خير؟ بتظبط الموضوع؟ طب بتتعارض مع شرع الله؟ لا. يبقى واجب علينا ان احنا نلتزم بإشارة المرور. قوانين العمل، الرادارات اللي معمولة في الطرق، امشي على 120، امشي على 90، امشي على 80. انت تعرف الواحد لو تأمل يجد ان الحاجات دي كلها طالما معروف وبتحقق خير وبتحقق مصلحة وما فيهاش ايدنا مشكلة وما تتعارضش مع شرع الله، واجب علينا الطاعة والسمع فيه. بس لما تيجي امتثالا لشرع الله هتلاقي الناس كلها هتمتثل. انما لما تبقى بقى من باب الغرامه وعارفين ان هم بيعملوا كده عشان مش عارف ايه وايه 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 وايه، خلاص كله هيفلسع وكله هيجي عند الرادار ويهدي ويحط الحزام كده، واول ما يعدي يشيل الحزام ويفتح على 160 لان هو مش عاملها دين ومش عاملها شرع. فهذه القضيه. يبقى 2، لا تقدم أحدا على الله ولا تعلو بأحد على الله، لأن الله هو الملك والمالك. سواء بقى كان رئيس، كان عالم، كان شيخ، اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. في ناس كده بيجي لها جنون عظمه، حتى وهو حافظ القرآن وبقى عالم في الدين بيجي له جنون عظمه، فيبدأ يعتقد ان هو إله ومشرع من دون الله، فيحرفون الكلمة عن مواضعه. لا، انت اخرك تفهم الناس احكام الدين، مش ان انت تستقل بصفة رب العالمين فتشرع وتأمر وتنهى وعايزين الناس بقى يسمعوا كلام الشيخ. يا سلام سلم. 3، أحسن فإنها للملك. بالله عليك، أنا لو واحد راح يخطب واحدة هيروح كده على أي دكان حلويات ويشتري لها 2 كيلو بلح الشام، ولا هيروح على أفضل دكان حلويات يوم الخطوبة بقى يا راجل ويجيب أفضل أنواع من أنواع الحلويات عشان يدخل بهدية محترمة كده؟ يعني مش هيروح المحطة يجيب 2 كيلو بلح الشام اتفضلوا، وحش صح؟ وهو رايح
يتقدم لواحدة. فما بالك لما تتعامل مع ملك الملوك؟ ده انت لو رايح لرئيس ولا وزير ولا عمدة ولا بتاع هتشيل وتبقى مشايل ومحمل، ما ينفعش واحد زي ده تروح له بأي حاجة. فما بالك لما بتبقى بتقدم الهدية ديت لملك الملوك جل في علاه؟ أحسن فإنها في يد الملك. مش كده ربنا قال ولا تيمموا الخبيث منه تنفقوه ولستم بآخذه إلا تغمضوا فيه. في اعتبار انت بتتعامل مع مين. سيدنا عمر بن الخطاب كان عنده ناقة نجبة جدا، سلالة نادرة، راحلة، طيارة، ولا العربية المرسيدس في زمنه. فنذر أن يذبحها ينحرها. وبعدين الناس بقى شاروا دماغه اشتغلت، قال لك الله، طب ما انا لو بعتيه ممكن اشتري بقى 20 30 40 جمل بثمنها، لكن غاليه جدا، وابحهم وكتر اللحمه للغنم. ايه رايكم؟ اهو لو شيخ في زماننا هيقول له يجوز يجوز يجوز. ليه؟ تحقيق مصلحه الفقراء والمساكين. النبي قال له لا، انحرها اياها. ليه؟ لان الصدقه فيها جهتين، جهه لله انت بتتعامل مع مين، وجهه مراعاه حق الفقراء والمساكين. اوعى تغلب اي جهه على جهه على جهه ربنا سبحانه وتعالى. قال له انت نحرت ونذرت انك تنحرها، بح هتجري على ربنا. ايه يعني نجيبها؟ حتى لو فيها مصلحه الفقراء، رب الفقراء اولى من الفقراء نفسهم. ليه؟ انت بتتعامل مع ملك الملوك. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منها. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فتتعامل مع ربنا بأدب، وكل ما ربنا يعليك مقام الأدب يبقى ألزم. عشان كده أعلى مقام في الدنيا فتح مكة، وأعلى مقام في الدين رحلة الإسراء والمعراج، صح؟ طيب حال النبي في الإسراء والمعراج كان إيه؟ النبي صلى الله عليه وسلم حاله في الإسراء والمعراج كان إيه؟ ما زاغ البصر وما طغى. طب حاله وهو فتح مكة كان إيه؟ تنام طاطي مطاطي وهو داخل مكة على ناقته، مطاطي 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 حتى بلغت رأسه أصل الناقة، يعني بقت عند رجليه. تخيل الواحد راكب ناقة والناقة عالية جدا ورقبتها تحت، تناه مطاطي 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 لغاية ما راسه بقت عند رجليه صلى الله عليه وسلم، بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم. ليه؟ ده مقام ربنا رفعك فيه. فعلى قد النطرة اللي فوق ديت لازم يكون قدها تواضع وقدها أدب مع الله سبحانه وتعالى. كل ديت آداب وعبوديات لابد أن نتعبد للمالك بها. طيب لا تعادي وأكرم خواص الملك. كل ملك، أي ملك يا جماعة، ودي سنة في الملوك، إن لازم يبقى ليه خواص بيسموه جليس الملك. وده كان أيام زمان بيبقى واسطة، شاعر معين، تاجر معين، قائد معين، دول كانوا بيبقوا بيسموهم الحاشية بتاعت الإيه؟ بتاعت الملك، البطانة بتاعته. أيام زمان حد كان يقدر يبص لهم أو يقرب لهم؟ ردوا علي. لا، ليه؟ خواصه أهله الحاشية، فضلا بقى يكون قريبه، ابن عمه ولا ابن خاله ولا ابنه ولا بنته ولا أخوه ولا أخته، ده موضوع تاني بقى، صح ولا لا؟ طيب ده النبي صلى الله عليه وسلم بيقول إن لله تعالى أهلين، أهله. شوف ربنا عبر بالاسم ده عشان انت تاخد بالك. إن لله أهلين من أهل الأرض وأهل القرآن هم أهل الله وخاصته. يبقى تكرم أهل القرآن من باب إكرام الملك، تكرم أولياء الله سبحانه وتعالى من باب إكرام الملك.
إكرام الملك ما يستوجبش إنه تكرمه بس، ده أنت تكرمه وتكرم الإيه؟ الحاشية بتاعته وأهله وأقاربه، لو أنت عاوز يبقى لك علاقة مع الملك يعني. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى: من عاد لي وليا، تبع ولي أنا متوليه، فقد آذنته بالحرب. فزي ما الملوك بتغار على جلسائهم وندمائهم وحاشيتهم، يقول له: انت حد يقدر يقرب لك وانت معايا؟ فكذلك الله سبحانه وتعالى يغار على أوليائه، فيؤذن بالحرب من يعادي أولياءه. يؤذن بالحرب من يعادي أولياءه، يؤذن بالحرب من يعادي أولياءه. طب مين بقى الولي؟ أي مسلم على قدر تقواه وقربه من الله سبحانه وتعالى. وخلي بالك وخاف، مش شرط يكون شيخ وبيخطب جمعة، غالبا ما بيبقاش شيخ ولا بيخطب جمعة، ده بيبقى مستتر. أحد السلف دخل المدينة فلقى الناس في الجامع من الفجر للعشاء قاعدين. شفت يوم عرفة كده تلاقي الناس كلها قاعدة فين؟ في الجامع، يقروا قرآن ويدعوا ويعيطوا وبتاع ويصلوا ويروحوا ويجوا، فجر ظهر عصر مغرب عشاء. فالراجل غريب: يعني يا جماعه في ايه انتوا مالكم كده؟ ده احنا ولا يوم وقفه عرفه النهارده؟ قال له: ما فيش ميه، الناس عماله تدعي ربنا لعل الله سبحانه وتعالى يبعث بالايه؟ بالفرج. فيش بق ميه في البلد. فخلاص انا حازم كده خلصت. الراجل منه غريب بات في الجامع، والجامع كان ضلمه، فخد ركنه ونام. بيقول لما الناس كلها مشيت بقى وكله روح وما فيش بق ميه، دخل عبد رجل أسمر فصلى ركعتين ولا يلبس إلا إزارا ورداء، عظيم البطن، سنه كبير. فنظر يمنة ونظر يسرة والدنيا بالليل ومش شايف حاجة، فقال: اللهم إن عبادك قد استمطروك، فيا حليما ذا أنا، يا حليما ذا أنا، يا حليما ذا أنا، أمطرنا الساعة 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 الساعة. فما زاد يقول الساعة حتى ارتجت السماء وامتلأت المدينة بالمطر. بقى الناس تقول ليه؟ وأنا واحد فيهم. ويجي واحد غلبان بالليل بكرش، وممكن يكون ده تعب وسنه كبير، وده بس إزار ورداء، ما معوش حتى جلابيه يلبسها، فيقول: يا حليما ذا أنا، يا حليما ذا أنا، أمطرنا الساعة الساعة الساعة. فتمتلئ أفواه السماء بالكرب. قال: ففزعت، ثم خرج الرجل فتبعته، فلم أجد شيئا أعلم به داره التي دخلها إلا دي كانت مطرفة، لا أطيق، أم جاي ملطخ الجدار حتى يعلم البيت والمنزل. قال: فلما جاء الغد وطلع النهار جعلت أبحث في المدينة عن العلامة التي وضعتها حتى وجدت البيت، فإذا به تاجر رقيق. البيت ده بيت إيه؟ تاجر عبيد، تاجر رقيق. قال: فلما رأيته علمت أنه تاجر رقيق، فقلت: أنا أريد أن أشتري منك عبدا. فقال: ادخل وتفرج. فجعلت أبحث فيه أجد الرجل الذي قد دعا بالأمس فلم أجده. أتفرس يمنى ويسر، هو ده هو ده هو ده، لا مش ده. قال: فهئزت فخرجت فوجدت كوخا، عشة صغيرة كده جنب إيه؟ جنب المخزن بتاع العبيد. قال: في هذا الكوخ أحد نتفرج عليه؟ قال: لا، لن تجد فيه ما يسرك، لن تجد فيه طلبتك، لعلك تريد قويا. قلت: أرني. قال: والله لن ينفعك. يا عم انت بتدور على ايه يا عم؟ مفيش خالص، ده احنا بنأكله كده وخلاص. قلت: بل أرني. قال: فدخلت فوجدت الرجل فعرفته، فقلت: أريد أن أشتريه. قال: تشتري هذا وتترك هؤلاء؟ قال: لا، أنا عاوز أشتري ده. بكم تريده؟ قال: والله لا أدري. قالوش هقول لك ايه، هظلمك، اقول لك هات 3-4 جنيه خذه، اهو اكله هيبقى ايه عليك.
ما هو قعدوا عنده بيأكل ويشرب، يعني ملوش قيمة دنيوية خالص. قد ياخذه فأطعمه، أهو يبقى أكله، ويبقى أنت كده إيه وفرت علينا إيه أكل وشرب، خده. قال فأخذته عبدا لي، اشتريته بس اشتراه من غير إيه، من غير ما يدفع حاجة. قال فلما دخل عندي البيت فقال يا سيدي لما اشتريتني وأنت تعلم أنه لا حاجة لك فيه وأني لن أنفعك؟ قال ألست دخلت المسجد بالأمس بعد أن استسقى الناس فلم يستسقوا، ثم قلت يا حليما ذا أنا، يا حليما ذا أنا، أمطرنا الساعة أمطرنا الساعة أمطرنا الساعة. فقال لعله غيره، قلت والله إنه لأنت. فقال له هل تأذن لي في ركعتين؟ طب بس سيدنا صلى ركعتين. فقال قم فصلى ركعتين، فسجد وقال يا كاتم الأسرار قد فتشت الأسرار فاقبضني إليك، فمات ساجدا. مش خيال، حصلت حقيقة. أهو ده واحد زي ما بقول لك كده، الراجل بيقول له طب ادولك بكام؟ ما قالوش تمام، خده يا عم وخلاص اتكل على الله. فقد يكون إنسان ملوش أي قيمة مجتمعية لكنه عند الله عظيم. تيجي أنت تطول لسانك عليه أو تحرجه أو تسخر منه عشان مش عارف يتكلم أو مش عارف يعبر عن اللي حسه. إياك أن تحرج أحدا أو تسخر من أحد لعله بينه وبين الله سر أنت لا تعلم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله لله لله